السلام عليكم. أهلا بكم. لو أول مرة تشوفوني أنا سارة ودي قناة وصفاتي، والنهاردة هنعمل مع بعض كحك العيد بأسهل طريقة، وكمان هنعرف مع بعض كل عوامل نجاحه وازاي يطلع معانا كحك ناعم ودايب وكمان محتفظ بقوامه والنقشة بتاعته ثابتة وبجد طعمه تحفة وأحلى كمان من الكحك الجاهز. يلا بينا نبدأ ونشوف حضرناه ازاي. المكونات هنحتاج نص كيلو من الدقيق، ومهم جدا ان الدقيق يكون نوع كويس او دقيق مخصص للكحك والبسكويت، ده اهم عامل من عوامل نجاح الكحك معانا. ومعايا 300 جرام من السمنة، ومعلقتين كبار من السمسم، و3 معالق كبار من السكر البودر او السكر العادي، ونص معلقة كبيرة من الخميرة، وذرة من الملح، ونص كوباية من الحليب. وممكن كمان تستخدموا ربع كوب من الحليب وربع كوب من المية. دي كل المكونات اللي احنا هنحتاجها. يلا بينا نبدأ. هنبدأ أول حاجة هنضيف نص معلقة كبيرة من الخميرة ومعلقة كبيرة من السكر على نص كوب من اللبن، وهنسيبهم على جنب لحد ما الخميرة تتفاعل معانا. بعد كده هنبدأ نضيف كل المكونات الجافة على الدقيق. هنضيف السمسم والسكر البودر وذرة الملح وهنقلبهم مع بعض كويس قوي. وبعد ما نمزجهم مع بعض كويس بالشكل ده هنبدأ نضيف السمنة على طول. السمنة دي بدرجة حرارة التلاجة عادي جدا، سمنة باردة. بعد كده هنبدأ نبس السمنة مع الدقيق، دي أهم عامل من عوامل نجاح الكحك، مرحلة البس. يعني هناخد الدقيق والسمنة ما بين ايدينا ونبدأ نفركهم بالشكل ده. ده هيساعد ان الكحك يطلع معانا ناعم ودايب. الخطوة دي هتستغرق مدة تقريبا ربع ساعة. مهم جدا ان احنا نبسه كويس قوي. بعد ما بستناهم كويس قوي بالشكل ده هنبدأ نضيف خليط الحليب والخميرة عليهم ونمزجهم مع بعض كويس. مهم جدا في المرحلة دي نعرف ان احنا مش هنعجن عشان ما تتحولش معانا لقرص او فطير. احنا مجرد بس ان احنا هنلم عجينة الكحك مش اكتر. بعد ما لميناها كويس بالشكل اللي انتوا شايفينه ده هنبدأ ناخد قطعة منها بين ايدينا عشان نختبرها. مهم ان احنا لما نضغط على العجين بالشكل ده ان هي ما تشققش معانا. والعجينة شققت معاكي معنى كده ان هي ممكن تكون محتاجة سمنة، فهنضيف معلقتين كمان من السمنة ونرجع نشوف. انا اتأكدت ان عجينة الكحك بتاعتي مظبوطة وجاهزة. هبدأ على طول احضر الحشوة عشان نبدأ نشكل الكحك. كتير مننا بيشتكي ان الحشوة بتبقى ناشفة جوه الكحك، فاحنا هنضيف على الملبن او الحشوة اللي هنستخدمها معلقة من السمسم ومعلقة من السمنة، وهنعجنهم مع بعض كويس قوي. ده هيخلي الحشوة تبقى طرية جدا جوه الكحك بالظبط زي اللي بتجيبيها من بره. بعد ما مسكتهم كويس بالشكل ده زي ما انتم شايفين كده ده قوام الملبن. هبدأ اشكله لكرات، الكرة تقريبا على قد الكحكة. هنا جهزت الصينية اللي هخبز فيها الكحك. انا هنا حطيت ورقة زبدة ممكن تستغني عنها تماما.
الكحك يا جماعة على البارد ما بيخمرش، يعني هنشتغل في الكحك على طول، مش هنسيبه يخمر، مهم جدا. هبدأ أشكل الكحكة وهضيف فيها الحشوة بالشكل ده، وهقفل على الحشوة كويس قوي. اتأكد ان مفيش اي جزء من الحشوة بره الكحكة. زي ما انتوا شايفين الكحك بيتشكل معايا بمنتهى السهولة، العجينة مفيش فيها اي تشققات، وده مهم جدا نتأكد منه قبل ما نخبز الكحك. بعد كده هبدأ استخدم بصمة الكحك دي. لو احنا بنبصم الكحكاية حسينا ان البصمة مش ظاهرة او بتختفي، معنى كده ان العجينة ناقصة سوائل. وبعد ما خلصت كل الكمية بالشكل ده هدخله الفرن على درجة حرارة 170، بياخد تقريبا 20 دقيقة، او لحد ما ياخد لون ذهبي من تحت. ممكن نفتح عليه الشواية ياخد لون خفيف جدا من فوق مع المتابعة طبعا. وده شكله بعد ما طلع من الفرن. نسيب الكحك يبرد تماما قبل ما نشيله من الصينية. زي ما انتوا شايفين كده الكحك طالع ناعم جدا ودايب وبجد تحفة. لازم تجربوه بالطريقة دي، متأكدة ان انتوا هتعتمدوها ومش هتغيروها تاني ابدا. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم اشعار بوصفاتي الجديدة.